السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف نتوما مزيانين؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم، ومرحبا بكم في فيديو جديد، وصفه جديدة. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الخبز بالشحمه اللي كيجي بواحد الحشوه رائعة، وواحد الحشوه اللي كتجي بنينه بزاف بزاف البنات. وغادي ندوزو المكونات وطريقه التحضير. وقبل ما نبداو ما تنساوش الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله على بركة الله. عندي هنا البنات الجزر اللي محكوك، والقرعه اللي محكوكه، فلفله حمراء، فلفله خضراء، البصله، الشحمه اللي حتى هي حكيناها في الحكاكه باش كتجينا بحال هكا رقيقه ما كتجيناش غليظة. هنا البنات غادي نحطوا هاد الخضرة ديالي كاملة في هاد الطاوه باش نطيبوها. غادي نزيدو عليها البنات عندي هنا الملحة والخرقوم والتحميره والابزار والسكنجبير، وعندي هنا الربيع، وعندي هنا نص كاس ديال الزيت. صافي هنا البنات غادي نخلطوه مزيان، نخلطوه مزيان وغادي نحطوه فوق النار يطيب. وغادي ندوزو للعجين نعجنو على ما طيب الحشوه ديالنا. عندي هنا البنات الفرص، عندي هنا البنات معلقه ديال جوج معالق عفوا ديال السكر باش كتجينا ديك الخبيزات محمرين، وعندي هنا الخميره، وعندي هنايا الملحة، عندي هنا نص كاس ديال الزيت، عندي هنا واحد الخماره ما غاديش ندير فيها كاملة، غادي ندير غير شي شويش، وعندي هنا الماء اللي جا من العجين. صافي هنا البنات غادي نجمع العجين ديالي وغادي ندلكو مزيان مزيان حتى نجمعو مزيان ونخليه يرتاح. هنا البنات من بعد ما عجنت العجين ديالي ودلكته مزيان، دابا غادي نخليه يرتاح حتى ربع ساعة باش يسهل علينا نسرحو. من بعد غادي نكورو منه كويرات صغار ونخليهم يرتاحوا. ودابا غادي ندوزو باش نسرح هكا كويرات صغار. من بعد غادي نعمرهم دوك الحشوه. بالنسبة لدوك الحشوه البنات راه طابت، يعني راه طابت ليا. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو راه الفيديو شارح راسو براسو. غادي نحاول نسرحو بهكا بالزيت ديال ديك الحشوه، يعني الزيت ديال الشحمه. صافي غادي نبدا نسرحو بهكا، يعني حتى كنسرحو مزيان. من بعد غادي نعمر فيهم ديك الحشوه. صافي هنا البنات كنبقى مستمرة بحال هكا حتى نسالي الكمية ديالي ديال العجين كاملة ونرجع معاكم. هانتوما البنات هذا هو الشكل الخبيزات ديال الشحمه من بعد ما ساليتهم. دابا غادي ندخلهم البنات الفرن ونتلاقاو في الشكل ديالهم النهائي من بعد ما نطيبهم. وهذا هو الشكل ديال الخبيزات بالشحمه، الشكل ديالهم من بعد ما طابوا. الصراحة البنات كيجيو بنانين وكيجيو رائعين، كيجيو الصراحة فنين ما شاء الله، كيجيو محمرين وطايبين ومخمرين. كيجيو رطبين الصراحة البنات، كيجيو رائعين ما شاء الله. يعني واخا كتشوفوهم هكا لاصقين، ولكن يعني راه غير يعني كل وحده كتحيد بوحده من بعد ما كنحاول نقطعو ما كنمشيو بالموس، كل وحده كتقطع بوحدها، ما كيبقاوش يعني لاصقين كاملين. صافي هنا البنات هادو هو الشكل ديال الخبيزات بالشحمه اللي وجدت معكم اليوم البنات. راهم كيجيو رطبين رطبين الصراحة، ما تشبعوش منهم، كيجيو فنين ما شاء الله. وهذا هو la vidéo اللي شاركت معكم اليوم، اللي الوصفة اللي شاركت معكم اليوم البنات، اللي كنتمنى تنال اعجابكم. وإلا عجبتكم بطبيعة الحال البنات، ما تبخلوش عليا بداك ال like ديالكم الزوين وداك التعليق ديالكم الزوينين. هانتوما البنات كيفاش كيجيو من داخل، كتجي فيهم ديك الحشوه رائعة الصراحة، راه مازالين سخانين. ودابا البنات ما بقى لي نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.